عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في Réussir mon bac. درس تاع اليوم هو barycentre جماعة deuxième année sciences. Donc درس تاع اليوم نشوفوا فيه barycentre de deux points، نشوفوا كيفاش نصوروا من ال normal، ومن بعد méthode de parallèle و méthode نتاع parallélogramme، ومن بعد نتعداو barycentre في 3 points، ومن بعد barycentre partiel. Donc اول حاجة نبداوها barycentre 2 points. Donc هنا حطيت D على خاطر 2. باهي، donc هنا l'idée نتاعي عندي G par exemple هو barycentre نتاع A و B. D'accord. Donc هنا اول حاجة نصور les points نتاعي A و B. Donc هنا peu importe وينهم نربطهم ببعضهم، وتوا نعمل حسابات de façon نجم نطلع G وين باش تكون. Donc انا الفكرة نتاعي، ال but نتاعي نصور G. Donc G باش تكون هوني والا هوني والا هوني، كاين واحدة في ذوما ثلاثة، وين بالضبط؟ Est-ce que هنا هنا هنا، ainsi de suite. Donc en général ديما يعطيني A مع les coordonnées نتاعها. Donc هنا يعطيني par exemple هنا نقولوا A هنا 1، ويعطيني B par exemple هنا 2. باهي، اول حاجة باش نشوفوا est-ce que barycentre بالحق موجود، لازم نعمل ال somme نتاع زوز الاعداد هذوك، donc اللي هي 1 plus 2. Donc هنا نجي نحط 1 plus 2 يعطيني 3. مادامها différent de 0، donc OK، barycentre existe. توا فما حسابات نعملهم باش نشوف بهم ال barycentre هذاك، اللي هو نشوف شنو نعمل. Alors اللي هي ناخو soit ناخو A ولا نبدا بال B، انا حر نبدا بال A par exemple المرة الاولى. Donc هنا نحط AG ديما fixe، هذيك G غادي est égal ناخو العدد هذا، donc 2 sur somme تاعهم، donc 1 plus 2، 1 جات من هذه و 2 جات من هذه، نتاع شنو؟ AB. D'accord. اللي هي باش تعطيني هنا 2 tiers AB. متفاهمين؟ توا الحاجة الثانية، donc ما عادش نبدا ب A، نبدا B، donc BG اللي هو توا ناخو العدد الاخر، نخش في ال B، ناخو اللي في صاحبه اللي هو 1 على 1 مع 2، اللي هو enfin يعني BA est égal à 1 tiers BA. Donc هنا لازمكم تثبتوا مليح، نبدا ب A لازمني نبدا ب A لهنا، نبدا B لهنا لازمني نبدا B لهنا. D'accord. Donc c'est ça l'idée. باهي، تو بقالي باش نصور، puisque تو عندي AG اللي هو 2 tiers AB. OK، شكون وين 2 tiers AB؟ كيفاش تشوفوا؟ Donc هنا نقسموا هذا على 3، هذه أول حاجة. Donc هذايا à peu près باش يجيني هنا، donc نقسموا على 3، 1 2 3. وانا نحب كي باش نمشي من AG، donc نمشي على اليمين خاطرو plus، هذايا هكا plus، كي يجي عندي moins نمشي على اليسار، donc plus، donc انا نمشي مرتين عليه، donc هذه 1 2، هذاك معناها 2 tiers. Donc نقسم الاول على 3 ونمشي كان بمرتين، donc G باش تكون لي لهنا. كي نثبت انا روحي بال partie الثانية اللي هي هذه BG، donc BG اللي هي باش تكون لي BA، اوصل BA تمشي من ال B حتى لل A. D'accord. Donc تو كان ال positif تاعي، partie positive تاعي هي هكا، وهكا ال négatif، خاطر انا ماشي من ال B لل A. قال عليه كيف كيف نقسم على 3، هاكا مقسم déjà، اما نمشي كان بوحده، كيف كيف جيني فرد G اللي عندي. Voilà، هذا هو بالنسبة لل barycentre تاع deux points. هذا ابرز القاعدة اللي هي تقول لي هذه عطيت لكم توا. وفما يقول لك par exemple توا كي يبدا عندي هذايا وهذايا فردين، معناها زوز plus un والاخرى معناها زوز plus والا زوز moins كيما هكا par exemple، راهو باش يكون لي G لهنا، معناها ما بين AB، في وسط AB. Donc هذاك علاش نحطو AB هكا. Donc قطعة مستقيم باش يكونوا من داخل لهنا. كان جاو عكس بعضهم، par exemple عندي هنا moins 1 والاخرى plus 2، والا plus 1 والاخرى moins 2، راهو soit باش تجيني لبرا معناها على اليمين والا على اليسار. هذا هو بالنسبة للفكرة بتاعي. Donc هنا نكمل نواصل ب exemple اخر ولا نكمل نواصل قاعدة اخرى، اللي هي كان جي عطاني توا هنا يقول لي OK، G هو barycentre نتاع A égal par exemple هنا نحط 10. وهنا ب 20. Donc تي تشوف انت لهنا وفات في الحقيقه اللي 10 هذيك، باش نكتبوها هذه هكا، هي متكونه من 1 في 10، بعد هذيك B متكونه في 2 في 10. Donc تشوف 10 تعاودت مرتين، ونشوفوا اللي من الاول بالكل خدمنا بواحد واثنين exactement كيما هنا. Donc عندي هنا واحد واثنين، اما توا هنا ضربناها في 10 في كل مرة، donc ça revient au même، بالضبط كيما هذه. OK، donc هذه وهذه زوز كيف كيف. Donc عندي حاجة أخرى، كي يبدا عندي par exemple G barycentre نتاع A1 و B1، donc باش G باش يكون ال milieu نتاعها، donc G يكون لهنا، d'accord. Donc عندي توا les exercices ولا ال point اللي عندي اللي حبيت نحكي فيه. Alors وين هو؟ في الكتاب نتاعكم، page 95، activité 3. نفسخ اللي عندي هذا الكل. Donc حلو معايا الكتاب باش تطبعوا. Donc قال هنا soit A et B deux points distincts. Donc هنا A distinct معناها peu importe وين يجيو، وهنا B par exemple، نربطوهم في بعضهم، parfait. ونشوفوا تو قال لي le point M barycentre نتاع A2 و B1. Donc هذا كنا نخدمو فيه فات. Donc هنا باش نحط انا AM هو باش يكون 1/3 ال somme تاعهم الزوز نتاع AB. Donc هذه كوكوي مقلوبة، donc هذه نقسمها على 3 كما قلنا، يكونوا قد قد bien sûr. هنا ما عنديش اسمها المسطرة، donc عملتها على الطاير. فما méthode باهية باش تعرفها كيفاش تقسم، ممكن تقسم بالباهي برشا. Donc هنا تاخذ à peu près 3 سنتيمتر، على خاطر 3 اللوطانية هذيك اللي عندك 3 سنتيمتر هكاك، نقولوا هذايا 3 centimètres par exemple. من بعد تجي تاخذ تقسم على كل سنتي، تقسمه وحده، سنتي هنا، سنتي هنا وسنتي هنا، والاخرانية تربطها بهذه بال B، ومن بعد تاخذ هذايا تعمل parallèle نتاعو. Bon، مازلت كيما خايبة شوية. هاي تاخذ ال parallèle نتاعو تاع هذا، voilà، وتاخذ هذايا parallèle تاع هذايا، تجيك تقسيم عسل، donc قد قد. OK، donc في ال cas تاعي اللي هو G باش يكون تاعي لهنا، خاطر AM، enfin M هنا، AM هو un tiers AB، d'accord. Donc عندنا اللي بعدو قال لي شفت هنا عندي signe كيف كيف، donc جاني من داخل. تو كيفاش باش نحطو؟ هنا عندي A 3 B moins 1. Ok, donc أول حاجة كعادة من غير ما نفكر فيها، donc 1 plus 2 est égal à 3، différent de 0، ça existe. Ok، خاطر كان جيت هنا 3 والاخرى هنا moins 3، نعمل 3 moins 3 est égal à 0، ال barycentre il n'existe pas، il n'existe pas. Donc هنا عندي 3 moins 1 est égal à 2، différent de 0، c'est bon، ça voilà، ال barycentre existe. Donc هنا ال cas تاعي شكون؟ N. Donc A n est égal à moins 1 sur 2، 3 moins 1 هي 2، ديما ناخذ اللي بعد قلنا، donc AB، d'accord. Donc هنا كيف كيف ناخذ A و B، ما يهمش فين. AN باش يكون AB، AB هي في الشيرة هذه و moins AB من الشيرة هذه. OK، donc هنا تمشي على اليسار باش ناخذ شطر AB. Donc OK، شطر AB هو هذا. Donc هذايا السطر هذا باش نعاود نفسه لهنا، وهنا تجيني وفات ال N نتاعي، point هذايا ال N نتاعي، ainsi de suite. Donc هذيك هي l'idée نتاعي نتاع كيفاش معناها نصوروا ال barycentre. تو نشوفوا كيفاش نصوروا ال barycentre نتاع كي معناها méthode اخرى نتاع parallélogramme. Donc شنو باش نعملوا؟ ناخذوا في l'exercice، نفس l'exercice، ناخذ alors فما يظهر voilà. Donc كي يعطيني هكايا par exemple يعطيني A 3 وعندي هنا B. 4. D'accord. Donc نقولوا G هو ال barycentre نتاعهم، هو G barycentre نتاعهم هذوكم الزوز. Donc كالعادة نصور انا A هنا و B لهنا، A B. Alors نربطهم في بعضهم. وشنو باش نعمل تو؟ تو باش نعمل ناخذ droite، ما يهمش كيفاش، اما باش ناخذ deux droites كعبة هكا، باش ناخذ droite زادا من هذه parallèle لها. D'accord. Donc هكايا تمشي وتجي، تمشي وتجي. Parfait. Donc اش قلنا؟ Alors ويني انا؟ هذايا اي ناخذ اللون الاخر نقسمها. Donc كل سنتي par exemple نحط عصا في كل سنتي هنا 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 à peu près، معناها مش تكون بالضبط هكا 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 هكا. OK هكا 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 هكا. كالعادة ال but نتاعنا نحبو نصورو G، كنا نجمو نعملوها بالحسبة كيما نحكيو فيها احنا، اما توا فما construction spéciale اللي هي اسمها méthode des parallèles. D'accord, parallèle. Parfait. Donc شو باش نعملو؟ باش نجيو ناخذو A prime وباش ناخذو B prime. D'accord, وهي de façon تكون لي اللي ناخذ توا ال A prime باش ناخذوها من الشيره الاخرى de façon هذه تكون لي الا 4، ناخذ pardon ناخذ نتاع الاخرى، مثلا عندي A نحب على A prime باش ناخذ هذايا ناخذ العكس نتاعو، donc الا 4، وباش نجي ناخذ تاع عندي B نحب نردها B prime باش ناخذ هذه نخليها نفسها، معناها كعبه بكعبه. D'accord, donc كعبه بكعبه. Alors اللي هي parfait هكايا صحيح. Alors اللي هي باش تجيني، donc احنا قلنا ال direction هذه هو ال plus، donc نقولوا هكايا à peu près في مخاخنا، donc ما نستحقوش نحطو plus، اما نقولوا ال direction هذيك هي positive. هنا c'est très important، لازم les deux directions يكونوا فرد direction. OK, donc الفرد les deux flèches يكونوا فرد direction. كي نحطهم زوز الفوق معناها زوز الفوق plus، كي نحطهم زوز moins، زوز اللوطه لهنا راهو زوز اللوطه راهو هما ال plus. Donc هنا اش قلت؟ A prime باش نمشي على A ونمشي الى 4، donc 1 2 3 4، donc هذايا A prime تاعي. D'accord, donc تو نمشي ناخذ كل اخرى باش نصور ال B تاعي، donc 1 2 3 اللي هي هذه، donc هذيك هي بتجيني B prime. D'accord, تو بقى لي كان باش نصور A A prime، A B prime pardon، ونجي هاكا قال لي راهي باش تجيك لهنا، donc هذيك هي ال G نتاعك. OK, donc c'est ça l'idée نتاع ال parallèle، méthode de parallèle. هكا زادا باش نكونوا احنا sûrs احنا صحاح، قلنا puisque الأربعة وثلاثة فرد signe، donc باش يجيني ال barycentre نتاعي G في وسط A B. Donc نعاود نذكر بالفكرة، كنت نجم نعمل bien sûr ناخذ A prime هنا و B prime لهنا، ونجي تو نعمل العكس par exemple. Donc هنا ناخذ moins 3، ناخذ تاع الاخرى نحط لها moins، وهذه نحط لها normal، donc 4 كيف كيف. Donc هاو باش نشوفوها مع بعضنا، هذه باش نصورها بال couleur ما خديتهاش، voilà هذه انا حر. Donc هذه ال méthode الاولى وهذه ال méthode الثانيه نتاع parallèle. Donc 4 1 2 3 4 puisque هي plus، donc نمشي على اليمين، donc A prime هنا و B prime اللي هي moins 3، donc هنا الا 1 الا 2 الا 3 اللي هي تجيني B prime. كي نجي نربط في بعضهم جيتني زاد هنا حسب التقريب، donc ما جاتنيش بالضبط هنا على خاطر كيما قلت لك السنتي نتاعي ماهوش بالضبط سنتي، اما الفكره فهمتوها. Alors نتعديو توا لل construction ولا ال méthode des parallélogrammes. هنا توا باش ناخذ par exemple هنا 2، وهنا باش ناخذ B 3، هنا باش نحط G كالعاده ال barycentre نتاعو. Donc هنا كالعاده نتستيو 2 plus 3 égale 5 différent de 0، donc ال barycentre G existe. Donc باش نعمل توا هنا باش ناخذ كالعاده les points نتاعي A هنا و B لهنا. OK, les points راهم ما عندهم حتى rapport بال deux هذه و 3 هذه، donc peu importe بينهم. باهي. Alors بعد نجي ناخذ توا هنا حاجه جديده، باش ناخذ point M peu importe داوين ما يكونش لاصق فيهم. Donc ناخذ هنا M par exemple هنا، شنو باش يصير توا؟ تشوف توا نحب نصوروا M A prime اللي هي باش تكون مرتين M A. D'accord, وباش نجي ناخذ توا هنا ناخذ كل اخرى. M B prime باش تكون ثلاثة مرات M B. D'accord? Donc ال parallèle وال barycentre وال parallélogramme ماهمش كيف كيف. Donc هذايا ال parallélogramme ناخذ نتاع ال A وال B تاخذ نتاع ال B والسلام عليكم، وال parallèle يقلبوا بالاعداد، واحده تاخذ عكس الاخرى. D'accord? Donc نجي نصور، انا هنا نحب نصور M A prime اللي هي شكون؟ هي مرتين M A. Donc مرتين M A، نمشي ل M A تسمى واحده، نشوف قداش مره تو. واحده هذيك واحده déjà، donc هذه اثنين حسب التقريب. Donc ال point هذايا باش يكون لي A prime. Donc نمشي توا ل M، نحب نصور B prime اللي هو M B prime، قال لي ثلاثة مرات M B. M B وينو؟ اللي هو هذا، هذه مرة، هذه اثنين، وهذه ثلاثة. ونجي نصور هوني B prime. OK, parfait. توا الفكرة نتاعي نحب نعمل parallélogramme باش ندبر quatrième point. Donc هذايا point الاول، هذايا point الثاني، هذايا point الثالث. توا نحب نعمل parallélogramme تيجي à peu près, oups, لهنا. كيفاش نصور ال parallélogramme هذايا؟ Donc باش ناخذ المسطره نتاعي، نخرج من ال point هذايا، لازم يكون و droite لازم يكون بالضبط parallèle وبالضبط طول هذه. OK, donc هنا تجيني حسب تقريب هكا. من بعد باش نجي تو ال point هذا باش كيف كيف بالنسبه لهذا، donc فرد طول وفرد يكون parallèle بالضبط. OK, donc هنا دبرت ال point نتاعي اخر نسميوه M prime خاطر زعما مقابل هذاك. ونجي نربط توا، très simple, c'est très simple، نربط M M prime, pardon, A B و M M prime. نجي لهنا تلقى اللي ال point هذاك هو G. D'accord? Donc كي تحب تجي تثبت نعمل الحسبة تاع العادة، A G هي باش تكون ال point الاخر 3 sur ال somme تاعهم A B. Donc نجي نعمل انا هنا، donc استعملت برشا couleur ات عندي منهم. Alors نجي ناخذ هذا نقولو par exemple 5 سنتيمتر كنا هنايا، نجي نقسمو على 5. Donc هذا سنتي، 2، 3، 4، 5. توا نجي هذايا نربطو بهذا يكون parallèle ليه هذا، وهذا يكون parallèle هذا، وهذا يكون parallèle هذا، وهذا كيف كيف parallèle ليه. Donc هكا يكون قسمتها على 5. D'accord? Donc هنا 3 A G. Donc هنا باش نمشي 1، 2، 3. OK, كيف كيف ماهيش تكوني parfaite على خاطر ما همش parallèles بالضبط، ولا حتى les centimètres ما همش كيما السنتيمتر اللي عندكم نتوما. Donc انا مانيش قاعد نحسب المسطره، اما l'idée فهمتوها. Parfait. تعديو توا ال barycentre تاع 3 points. هنا c'est très simple، ماهيش تكون حاجه صعيبه. Alors par 3 points اللي هي باش تكون لي، ناخذ توا ناخذ exemple صغرون اللي هو عندي نقولو 3 points. T هي ال barycentre نتاع A 2، B 1 و C 3. Donc كيف كيف هنا أول حاجة نتستيوها اللي هي somme تاع هذوما 3، 2 plus 1 plus 3 est égal à 6 différent de 0. Donc c'est bon, T existe et c'est un barycentre. Ok, donc هنا باش نعمل كالعادة ناخذ A B C. Ok, donc هنا ناخذ A B C par exemple، نربطوهم في بعضهم. Donc هذه بهذه، هذه بهذه، وهذه بهذه. Très bien. طيب شنو باش يصير؟ شنو باش يصير؟ كيف كيف. Donc هنا l'idée نتاعي مادام عندي هذوما I ال barycentre هذوما الكل، donc اللي باش يصير اللي هو مرتين M A، oups شنو حاجه الفا، مرتين M A plus مرة M B plus 3 مرات M C، لازم يكون ال somme نتاع هذوما كلها هي 6 مرات M T. D'accord? Donc. تو دخلت فيها T، OK فهمنا، اما ال M منين جات؟ M كيما قلنا c'est un point ما يهمش عليه، نختاروه كيما نحبوا احنا. في ال cas متاعي تو باش نختار M est égal à A par exemple. انتوما تنجموا تختاروا M égal à B ولا M égal à C، d'accord. Donc شنو باش يصير لهنا؟ باش نعوض M بال A. Donc 2 AA plus 2 AB plus 2 plus 3 MC est égal à 6 AT. D'accord. Donc AA, oups, AA, vecteur AA, ديما c'est un vecteur nul, donc يتشطب directement. يبقى لي اللي 2 AB plus 3 MC est égal à 6 AT. تو شنو باش نعمل؟ باش ناخذ AT معناها هذايا هذوما باش نقلبهم في بعضهم، donc مش نعمل حتى شيء، juste نقلبهم في بعضهم. 6 AT plus 2 AB plus 3 MC. MC اللي نعوضها ب A، قلنا نعوضها ب AC AC AC. Parfait. ال méthode اللي نحكي نعمل فيها راهي ديما هكاكا، donc هذايا علاش نحب نعملها par détail باش نفسر لكم راهي ديما هكاكا. OK، donc توا هنا باش نحي الستة هذه، نقسم هنا 6 على 6 هنا، نقسم على 6 هنا، donc 6 هذيا باش نحيها. OK، donc شيلا بيلا ولا en tout خرجت لي AT اللي هي 1 tiers AB plus 1 demi AC. D'accord. Donc هنا كيف كيف شكوني AB؟ ويني AB؟ هذه AB ولا هذه AB اللي بالازرق، باش ناخذ 1 tiers منها، donc ثلث نتاعها اللي هي هذه برك. Donc نحط هنا ال point نتاعي par exemple، يعني نحطوه نسميوه B prime. بعد 1 demi AC باش ناخذ شطر، d'accord. Donc اللي هو يجيني حسب التقريب لهنا. Parfait. Donc هذه نسميوها شكون نسميوها C prime. Parfait. Donc هنا باش نعمل parallélogramme كيما فصلناها قبيله، اللي هي باش تجي حسب تقريب هنا، والاخرى باش تجي حسب تقريب لهنا، وذاك هو ال point تاعي T اللي هو ال barycentre. Parfait. Donc اخر étape تو قعدت لنا اللي هي باش نشوفوا ال barycentre partiel. Barycentre partiel، مانيش قاعد نفرق بين ال B وال P. Alors نفصلو كالعاده، اما ماهيش تكون بعيده برشا على l'exemple اللي عملناه توا، juste نفسركم l'idée من بعد تنجمو تعملوها وحدكم. Alors كالعاده هنا باش ناخذ 3 points، كي نحكيو partiel نحكيو على 3 points و 2 points فرد وقت، donc نفسركم علاش نقصد بها. Donc هنا باش ناخذ ستيلو تاعي نحط هنا A B C. D'accord. Donc قبيله كي بدا عندنا قلنا A par exemple هنا 1 B égal 3 و C égal مش égal par exemple تاعو 4 par exemple. كالعاده نتشيكيو اللي هو est-ce que ال somme تاعهم égal 0 ولا لا. Donc هنا في ال cas égal 8، donc لا. Donc ال barycentre B existe ولا enfin barycentre B barycentre G existe. Parfait. Donc شنو باش نعملو توا هنا؟ Au lieu de باش نصورو كيما عملناها قبيله، شنو باش نعملو؟ باش ناخذ اول حاجه G prime نسميه barycentre نتاع A و B هكا هو. Donc نعاودو نذكرو من الاول شنو حكينا على ال barycentre de deux points. Donc هذا ناخو نتاع هذايا. D'accord. من بعد دبرنا صورنا point G prime باش نسميوها تولي. Donc هنايا G نتاعي barycentre تاع C و G prime، وشكون هما هذوما؟ باش نعمل ال somme تاع هذوما زوز اللي هو 1 و 3. Donc اللي هي بتولي 4 مرة أخرى. Donc هذيك جات من هذه plus هذه. D'accord. وباش تجيني معاها bien sûr هذيك C 4، وذاك هو ال barycentre نتاعهم GG. Donc barycentre partiel هي مقسمة، يبدا عندي 3 points ومقسمها مرتين de 2 points. L'étape الأولى هي هذه، ناخذ 2 points اللي نحب عليهم أنا bien sûr، ومن بعد نعمل G prime نحط ال somme تاعهم هذوكم الزوز وندخل معاهم اللي ما خديتهاش من الأول، ونحط نعاود نعمل تاع barycentre تاع 2 points. D'accord. C'est aussi simple que ça. Voilà. الولاد البنات نحبوا نوصلوا 10,000 abonnés. Abonnez-vous.